ايه، شفتو القراقر فين راهم؟ هادوك هما اللي خصنا نصيدوهم، دوك الجوج شويوهم وناكلوهم. زيد انت انا ولات الخلا. انت دابا ما كتعرفيش كيفاش تعيشي حياتك فرحانه، هذا هو المشكل فيك. ولكن انت المشكل فيك عايش واكل شارب ومخنت بزاف. هبيله شوية. ما سمعتكش؟ لا والو. يا لطيف يا ربي، واش هادشي؟ يا شدينا غير قراج ديري وجيبوا الاخرى. يا لطيف يا لطيف، واش هادشي؟ يا ما دوك راهم تما الزويجات، شفتوهم ولا لا؟ الصياده يا ما شوك شوك. يا خصني نمشي نعاونهم، يعني ندخل له في نيفه ونوريه يعاوش هاد المصيبة. وراني جيت نصيد القرقره الاخرى. يا حليله شديناها. يا لطيف، واش هاد المصيبة عاوتاني؟ هاني جاي نسلكك. مالكم تخنزروا فيا بحال هكذا؟ يا هو واش هادشي؟ يا ما خصناكش بابا، راه خصنا نقيسوها نقتلوها. صبر. لا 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 لا، شنو نديرو يا صهرو؟ هادشي انا عمري شفتو في حياتي. هاد القراقر عندهم العقل وكنهضروا الزين. يا لطيف، خلاص الشر، هربوا هربوا هربوا. راك مليح انا موسى؟ راني مليح مليح. تقدر تحيد ليها الشوك. وكنهضروا الزين، دمك خفيف، عجبتني هاد الهضرة. يا صهر خليني نتسرع، عندك 100 شوكه هنا. يا لطيف يا لطيف، وخصنا في الساعة نمشيو عند ماما اودي، حنا بطينا. ولكن جا في خاطري شوية ديال الحمص وشوية ديال الحريره. ما يا ما غير بشوية. اش رايكم نطيب لكم شوية ديال القرعة نديروها لكم الصوبه؟ واخا حتى هذه فكرة زوينة. وانت يا مولاي الامير غادي تمشي تقطع داك الفقاع اللي حداك. انا واش غادي ندير؟ غادي تقطع داكشي اللي قدامك، وهنا نمشي نقلع شوية ديال الملوخية. يا لطيف، واش هادشي صعيب. راك عاد تما حاصل. حيد حيد نوريك كيفاش دايرة الخدمة. يلا تعلم. ولكن انا زدت امير يلبسوك ويوكلوك ويوصلوك ويوصلوا لك حتى سنيك. مسكين والله الا مسكين. ولكن كنت عايش فرحان حتى قطعوا عليا والديا المصروف والفلوس، ولقيت راسي ما كنعرف ندير والو. ولكن على الاقل كتعرف تقطع الترفاس. هادشي بصح، يعني كتهضري بصح؟ والله كنهضر معاك نيشان. لقيناهم لقيناهم. انت الصراحة وحده واعرة، طيابك مزينتو. نقول والله شكرا. ها هي جات احسن حشرة واجمل حشرة في العالم، جات ايفانجيلين. انا بغيت نشوف هاد ايفانجيلين. ها هي راها في السما منورة كتنور في الظلمة. كنموت على ايفانجيلين. هذيك ماشي حشرة. يسكت اخ شرك. كنبغيك كنبغيك. مالك تشوفي فيا بحال هكا؟ انا كنترجم لك واش راه يقول. انا كنبغيك ايفانجيلين واخا بعيد عليا. لا لا حيد، اش كدير؟ انا ما نشطحش صراحة، انا عمري شطحت، ولكن انا قطعت. انت دابا غادي تعلمي تشطحي ما تعلمت. وهذا هو الحب والحياة. كنبغيك ايفانجيلين. هادشي الصراحة ليلى غادي تزوج واحد كيشطح مزيان. يا لطيف اجري لي امير. لا اجري اجري، يا عطوني يا سلكوني. واش هادشي من جهة الضو؟ قصيرة وما كنشوفش، وعندي 107 سنة. وهنايا قولوا لي شكون اللي دابز ودخل راسو مع الساحر الشرير؟ ايه راك داير الناموسه حنا كي راها دايرة لاباس عليها. يا كاع لاباس عليهم الحمد لله. يا خلوني نجلس في الكرسي ديالي. ياك يا وليداتي تاكلوا شي بولونو بولونه؟ لا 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 شكرا، لا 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 شكرا. كانت غادي تاكلوها هذه طردكم بنادم. لا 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 تسناي تسناي. كنت نضحك معاكم. ولكن كيفاش عرفتي بلي بغينا نوليو بشر؟ علاش ما قلتليش الماكلة ديالي راه تزلع؟ سمحوا لي، ولكن نتوما متاكدين بلي هذه هي المراة الشارفه اللي عمية وعايشة في واحد الشجرة؟ هي بطبيعة الحال. هي كي جات الماكلة الصراحة خصك تزيدي واحد جوج نقطات ديال الحار. لا حنا شفراك ياك داك الله عليك. هادشي جا زوين. ولكن نتوما مخكم كيما راه ما تبدل فيكم والو، المخ ديالكم مصدي وبغيتو توليو بشر وتقدروا توليو كلب وجرانه وبقره ومعزه، ولكن خاصكم تعرفوا كيفاش غادي توليو وتفهموا واش راكو باغيين. خاصكم تفكروا مليح، لحقاش الفلوس غداره، واخا تمشي الفلوس خاصكم تبداو من الاول. يقدر هذه هي الحياة، تلقاو الحب وتعيشوا فرحانين. وانت يا با كان ولد حلال وكان كيبغيكم بزاف، وانت يا بنتو بحالو، وخاصك تعرفي واش راكي محتاجه واش بغيتي. ودابا بنتي فهمتي واش بغيتي واش راكي باغية؟ وعرفت خصني نزيد نخدم عاد ونخدم ونخدم باش نحل المطعم ديالي. يا لطيف يا لطيف، ارواحوا نوريكم. دابا بغينا ندبروا على شي اميره، فين نلقاوها؟ ليلى، ولكن هذه ماشي اميره. سكتي وتفرجي. باباها ملك المهرجان، يعني ليلى ولات اميره دابا، يعني غادي تنفعنا؟ طبيعة الحال تنفعكم، ولكن ما خصش يفوت نص الليل. كي يكمل المهرجان ضروري خص تكونوا وليتو بنادمين. يا لطيف واش هادشي؟ باقي قدامكم غير نص الليل باش تبوس الاميرة وتوليو بنادمين. ولكن دابا ما بقالناش بزاف ديال الوقت، خصنا نمشيو. ايوا انا امامها كيفاش بغيت نولي انا بشر؟ روح روح خرج، باقي لكم واحد البحر خصكم تقطعوه من هنا باش توصلوا. اي انا عندي فكرة. يا حنا وصلنا عند ال bateau، يلاه زيدوا نطالعوا. يا لطيف شكون هادو؟ دزوا دزوا. ايه انت يا كسوتك زينة، اجي غني لنا شوية نسمعوا. يا روح تغني معنا، روح روح. يعني غادي، راني جاي. تمسح غادي يمشي يغني مع هذوك اللي مشهورين. يلا نمشيو نتفرجوا. امير، ما تمشيش معنا؟ وهاني جاي واحد شويه، ودابا خصني نخدم هادشي. هاني وجدت الخاتم. ايفانجيلين، انا بغيت نقولها بلي كنبغيك وبغيت نبقى معاك ونتزوجك. ايه، انت واش راك دير تما؟ تهضر مع الحبيبة ديالي؟ واش راك دير؟ لا لا لا، ماشي هي، انا كنبغي تيانا. ايه، كنت عارف كنت عارف. روح روح سلم عليك. داكشي اللي كاين، ما نقدرش نتزوج ليلى ابدا، وخصني نلقى شي حل. امير، فين راك دايني؟ حيت هذه اخر ليلة بغيت نحتفل انا وياك وحنايا قراقل. واو، واش هادشي واعر. زيدي زيدي، تفضلي جلسي. ودابا غادي نحط لك العشاء. طاطا، ياه، قطعتهم، تعلمت تقطع. واه، بطبيعة الحال. دابا بغيت نقول لك، انا عرفت مليون ديال البنات. الصراحة لا لا، كانوا جوج، كانوا ثلاثه، اربعه، المهم شويه. ودابا انا بغيت نقول لك انت ماشي بحالهم. يا لطيف، كلشي دلع. تلفت، ما عرفت ما نقول. مالك؟ دابا انا بغيت، يا المطعم ديالي ها راه. دابا هذا المطعم ديالك؟ كنت كنحلم انا وبابا يكون عندنا هذا المطعم، وباش يجيو كاع الناس يذوقوا الماكلة ديالنا. قلتي الماكلة ديالنا؟ لا، ما قصدتكش انت، زعما بابا، ولكن مات قبل ما يحل المحل، وخصني ضروري غدا نخلص، وانت غادي تعطيني الفلوس. ولكن علاش غدا؟ حيتاش ضروري نخلص غدا ولا ما غاديش نشري المحل. ولكن بغيت نقول لك باللي انا كنبغي، كمل. الصراحة كنبغي الشكل ديالك وانتيا فرحانه، ودابا غادي نعاونك باش تحققي هذا الحلم ديالك. اكيد ايفانجيلين، كنتمنى تصرا شي حاجه. يا رواح، لقيناه. طلقوني طلقوني. الامير ديالي، مالك ما خرجتش؟ انا غادي نتسناك على برا. انا غادي نتجنن. واش غادي ندير انا دابا؟ واش ندير؟ واش ندب ولا نعذب؟ يا لطيف، طلقوني طلقوني. ها ها، لقيناك واخيرا الهراب. لورنس، هذا انت؟ واش راك دير؟ هبلت؟ عطينا شي من الدم ديالك. تيانا عطاك الخاتم ولا مازال؟ ما فهمتش واش راك تقول. لا لا، والو، ما قال لك والو، انا ما قدتش نقول. كان باغي يشري لك المطعم ويتزوج بيك حيت كيبغيك. واش قلت انايا؟ بطبيعة الحال انت قلت احسن حاجة هذا النهار. شكرا ايفانجيلين. ودابا خصني نمشي نجري عليها، كان حشمان وما عرف ما يقول. خصني ضروري نلقاه. وانا كنت صحاب لي غادي تزوج شي وحده لاباس عليها، ولكن واش هادشي اللي كنشوفو قدامنا؟ السلام عليكم. اليوم غادي نزوجوا الامير مع الاميره. ولكن علاش هادشي صرا؟ كان ضروري خص انت تولي بحالو بنادمه؟ علاش انت باقا قرقره؟ ماما اودي، هادشي اللي قالت الناموسه، ماشي اي حاجة نتمناوها كتصرا. ولكن ايفانجيلين كيما كنبغيها، ما تبقاش تحلم بزاف. ايفانجيلين هذيك راه مجرد نجمه. حل عينيك وشوف. لا، هادشي ماشي، ما كاينش، غير حيت راه معصبة قالت بحال هكذا. واخيرا غادي نحقق الحلم ديالي. ودابا اللي عنده شي اعتراض يهضر. انا حلو عليا من هنايا. امير، واش راك دير هنايا؟ يا لطيف، ناموسه هذه، واش هادشي؟ ايه طبعا، انا موافق نتزوج بيها. ايه، واش هادشي؟ راك هنا امير؟ ناموسه، حل عليا حل. يا اصبر صبر، غادي نحل عليك. ودابا واش قابلين تزوجوا بعضياتكم؟ ليلى، واش قابله؟ طبعا انا نقبل. ودابا غادي نعلنكم زوجوا. او لطيف، واش هادشي القراقر؟ سمحوا لي واحد شوية ونولي عندكم. انت علاش كدير بحال هكا؟ علاش كندير هكذا؟ انا ديما كنت كنخدم خدام عندكم وضحكوا عليا. انا بغيت نولي بحالك امير. ايه، انت يا روح ولي وكمل العرس وخلي لي ديك القرقره هنايا عندي. كاع ما تحلموش، غادي ندي السلسلة. هاك ديها يا ناموسه وجري جري يا ناموسه. اجي انت لهنايا القرد الشارف، ما تخرجش، جلس هنا. يا جري ولحقوا لحقوا وشدوا السلسله. واش كيصرا؟ صحابي راهم مفورطه، خصني ضروري نسلكهم. ايه، هربوا هربوا هربوا، هضرتي بصح يا بصح. لا اله، هاكي هاد السلسلة ما خصش يديها السحار، حنا في خطر. وجري جري، دابا ما نقدرش نشرح لك. اجيو نتوما لهنا. اضرب، اجري، زيدوا. شكون التالي؟ يا لطيف، واش هادشي؟ شكون تفضوا؟ ناموسه الخانزه غلبتني. ناموسه، واش هذا انت؟ بعدوا بعدوا عليا ولا غادي نهرس هاد السلسله. يا لطيف، واش هادشي؟ واش صرا؟ هذا المطعم ديالي، الامير كيغني. لا، ماشي هو هذا، انت يا السحار شرير. صراحة واش غادي نقول لك اتيانا، الا بغيتي الحلم ديالك يتحقق عطيني غير ديك السلسلة ديالي. ولكن لا، ما تنسايش باك كان خدام الليل كامل، نهار وليل، غير باش يحقق لكم الحلم ديالكم، ويظل يضحك وفرحان مع الجيران. ولكن بابا حقق اللي كان محتاجو، وعمرو ما دار شي حاجة اللي غلط. كان عايش مع عائلته فرحان، وانا غادي نهرس هاد السلسله. حسبتي راسك غادي تقدري تهرسيها، ودابا غادي تبقاي طول حياتك جيرانه موسخه. ولكن هاد الجيرانه مازال ما تعرفها على حقيقتها. يا لطيف، السلسلة مشات. لا لا، واش درتي؟ لا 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 لا، دابا غادي تموت انت يا السحار. غير صبروا، ما تقتلونيش انا، عطوني غير وقت، صبروا، سمحوا لي، سلكوني. يا لطيف، واش هادشي؟ واخيرا مات السحار. الامير، فين مشيت؟ اهلا يا ليلى، كي دايرة؟ يا لطيف، واش هادشي؟ ما يا ما. السلام عليكم، بغيت نقدم لك راسي، انا الامير امير. الله يعطيك الجهل. اشنو قلت؟ انت امير؟ الصبر، ما ديروليش الحبس، هذاك السحر هو اللي يضحك عليا. هادشي كامل صرا، وكيفاش صرا هادشي؟ وتيانا مسكينه، هادشي ما تيقتش. دابا كتقول انا الا بصي قبل ما يفوت نص الليل، انت وتيانا غادي توليو بنادمين كما كنتو، وموراها انا وياك نزوجو ونعيشو في تبات ونبات. داكشي اللي كاين. ولكن تيانا بالنسبة ليا هي ايفانجيلين. ماشي مشكل، المهم انا غادي نسلم عليك ونوليو انسانين. ولكن تسنى، تيانا. تيانا. صبر ما ديرش هادشي، ولكن خصني ندير هكذا ضروري والوقت غادي يكمل. ولكن انا كنبغيك امير. انا طول حياتي كنقرا القصص ديال الحب ولكن غير في الكتوبه، ودابا انايا غادي نبوسو على قبلك، وماشي مشكل الا ما تزوجتوش اتيانا. يا لطيف، ضربت الساعة 12، ولكن معليش الساعة تكون خاسرة ماشي مشكل. سمحوا لي ما قدرت ندير والو. تيانا، امير، اجري وجري ومسكين ناموسه. انتوما مالكم ما وليتوش كيما كنتو بنادمين. حنايا غادي نبقاو هكا قراقر، ولكن غادي نبقاو مع بعضياتنا ونولدو جرانات. انا فرحت لكم بزاف، وتا ايفانجيلين تكون فرحانة بحالي. غادي نتوحشكم بزاف. مسكين مشى وخلانا، الله يرحمه. ويلا نديو العائلة ديالو يدفنوه. شوفوا في السماء. واش هادشي؟ خرج في السماء حتى هو مع ايفانجيلين. ودابا غادي نزوجوكم نتوما يا القرقره والقرقر، والف مبروك ليكم. وهذا الشيء اللي كان خصو يوقع من شحال هادي، ودابا وليتو كيما كنتو. ياه، ولينا كيما كنا. كان خص الامير يتزوج اميره. يعني انا يا امير ومن زوجت، ولات تيانا حتى هي اميره، يعني انا وليت اميره. شكرا بزاف كاع الناس اللي حضروا العرس ديالنا. هكاك ولدي الله يرضي عليك، راك وليت راجل. يا الور ليا انا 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 انا. ودابا غادي تعطونا المحل. هي غادي تعطيهم المحل ولا ناكلكم؟ هاكو السهروت. واخيرا هذا هو المحل ديالنا، غادي نعدلو انا وياك. ومن بعد المحل ديالنا ولا زوين، وانا وليت نغني في المحل ديال تيانا. ليلى كي دايرة؟ لاباس عليك؟ bye ليلى، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في المحل ديالي. ماما مرحبا بك، كنتمنى يكون عجبك المحل. سلام ماما بابا، مرحبا بكم عندي. ويلا نشطحوا شوية. شكون كان متيق بلي الامير عنده شي خوه صغير؟ وحتى هو غادي يكون امير. شحال قلت لي عندك من عام الزين؟ انا عندي 6.5. معليش نتسناك. هو اخيرا غادي نعيشوا حياة سعيدة. واه بصح، واخيرا وهذه هي النهاية الزينة.